صباح الخير أيها الأصدقاء، نلتقي في الفقرة 636. هذه الفقرة مميزة لأنها خاصة بتنسيق. لنلاحظ أننا هنا لدينا هذا السطر تم عند تحديد الأي 2 السطر الثاني تلون باللون الأخضر كله وتم إعطائه خاصية العرض، تم تغيير عرض هذا السطر. إن الأسطر البرمجية هنا تقول عند أي تغيير موجود في ورقة العمل أولا نوقف حركة الشاشة، ثم الخلية الورقة المفعلة الخلية التي تم تحديدها نعطيها اللون 0، ثم نغير حجم الخط الموجود في هذه الخلية إلى 10، ثم نعطيها من الحجم البولد تكون فولس، ثم الخلية المحددة نعطيها اللون 4، ثم السطل المحدد في هذه الخلية نعطيها حجم 10، ثم نعطي البولد ترو للتفعيل ونعيد ونفعل حركة الإكس. لنرى الملف التنفيذي لهذا الحديث. الآن أنا سوف أضع هنا، أقف هنا، نلاحظ هذه هي التغييرات التي كنت أتحدث عنها. هذا هو السطر البرمجي الذي ينفذ ما نحن نقوله. لنلاحظ التغييرات التي سوف تحدث. نرى أنه في البداية تتوقف الحركة، تعطي حجم 10، ثم تشيل البولد، ثم تلون السطر كله برقم 20 وتعطيه حجم جديد. هذه هي الأسطر البرمجية، تنسيق خاص مفيد للأشخاص الذين يريدون أن يكون السطر المحدد بحجم أكبر بشكل افتراضي بشكل برمجة فيجوال بيزك. نعود ونذكر جميع الأصدقاء بميزة اليوتيوب التي هي من الإعدادات. نختار اللغة لكي نغير اللغة المطلوبة، أو نختار إعدادات الترجمة التلقائية لكي نحصل على الناتج المطلوب. هنا نرى أننا الآن نحصل على ترجمة معينة. إذا أحببنا تغيير لا يتم التغيير، فإذا سوف نعود ونذكر بما تم استحداثه من البرمجيات. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجية جديدة بأمان الله، وآسف على العذر الفني. نلتقي غدا.